كان يا مكان في قديم الزمان في مملكة بريطانيا العظمى. كان هنالك أحد الأشخاص الذين يعملون في مجال الزراعة، وهو ما يعرف باسم عم أحمد. فقد كان من الأشخاص اللطيفين والودودين، ولا يملك في هذه الحياة سوى الحب والخير للجميع. كما كان المزارع عم أحمد متزوج من سيدة لطيفة ودودة كذلك، ولديه من الأبناء 3، وكل ما لديه حتى يحول تلك العائلة به قطعة من الأرض، وتلك القطعة من الأرض تعني له الكثير، فهي مصدر رزقه وقوت عائلته. وفي كل يوم كان يذهب إليها ويمضي طوال النهار يتفقد مزروعات المزرعة، ويقوم بالتنكيش عليها وريها. وفي أوقات المواسم كان يحصد ما يزرعه، وفي نهاية كل موسم بعد أن ينتهي من الحصاد يقوم بتوجهه إلى السوق، ويقوم ببيعه مقابل المال، وبتلك الأموال التي يحصل عليها يقوم بشراء كافة احتياجات منزله وعائلته. وفي يوم من الأيام وجد المزارع أحمد أنه قد وصل إلى مرحلة متقدمة بالعمر، وأنه يقوم بتلك الأعمال بمفرده، ولا يقوم أي من عائلته بمساعدته. وفي كل مرة كان يشير إلى أنه ينفق كل ما يجنيه من المزرعة على أبنائه 3، ولكن لم يكن أي منهم يفكر في أن يقدم له مساعدة أو عونا في العمل بالمزرعة. وفي كل مرة كان يشير إلى أنهم كسالى للغاية، ولم يقتصر كسلهم وتقاعسهم على العمل بالمزرعة، بل أنهم لا يقومون بأي عمل مفيد على الإطلاق في حياتهم. وهنا بدأ يفكر في أنه طوال الفترة الماضية كان هو من يقوم بتأمين احتياجاتهم وتأمين متطلباتهم، ولكن مع مرور الوقت كيف لهؤلاء الشبان أن يقوموا بتأسيس حياتهم الخاصة ويصبحوا مسؤولين على عائلتهم؟ فكل ما يهتمون به في هذه الحياة هو أن يتم تأمين الأكل واللعب والنوم فقط. وفي ذلك الوقت وجد المزارع أحمد أنه حان الوقت من أجل أن يضع حدا لتلك الحياة التي يعيشونها، وأنه من الأفضل له أن يقوم بتلقينهم درسا لن ينسوه طوال حياتهم. وفي يوم من الأيام طلب منهم أن يقوموا بتجهيز أنفسهم من أجل الانخراط بالعمل ومساعدتهم له في عمل المزرعة. وفي لحظة من اللحظات طلب منهم أن يجتمعوا ثلاثتهم، وأشار إلى أنه يرغب في الحديث معهم في أمر مهم. وأول ما جلسوا إلى جانبه تحدث إليهم وقال: يا أبنائي الأعزاء، ينبغي عليكم أن تتعلموا كيف تزرع الأرض، فلماذا لا تأتوا معي اليوم إلى الحقل؟ إذ أنه في يوم من الأيام لن أستمر في العمل في تلك المزرعة، ومن المؤكد جراء تقدمي في العمر أن قواي سوف تخونني، فمن سوف يكون معينكم في ذلك الوقت؟ ولكن ما حدث تفاجأ به المزارع أن أبناءه رفضوا طلبه، وقد برر ابنه الأكبر رفضه بقوله لوالده: لا يمكننا ذلك يا والدي، فإنني اليوم لدي الكثير من الأعمال المهمة. ثم بعد ذلك مرر الابن الثاني رفضه بقوله: يا والدي العزيز، كيف لك أن ترضى لنا الخروج إلى المزرعة في هذا اليوم الحار جدا؟ فمن المؤكد أننا سوف نتعرض لضربة الشمس. بينما الابن الثالث فقد برر رفضه لطلب والده بقوله: يا والدي، أنت تعلم أنني أصغر أبنائك، فكيف لي أن أخرج للعمل في المزرعة وشقيقي الأكبر مني جالسين في المنزل؟ وفي تلك الأثناء حينما سمع المزارع رد أبنائه 3 عليه، دخل في حالة من الإحباط واليأس، وبدأ يفكر أنه لمتى سوف يبقى أبناؤه على هذه الحال. ولكن فجأة قرر أنه لا ينبغي عليه أن يقف هنا، وأنه يتوجب عليه أن يفكر في طريقة ينهض بها أبناؤه، إذ شعر أنه قد كبر وتعب ولم يعد بمقدوره تحمل العناء والمشقة في العمل بالحقل. وهنا أخذ يفكر في طريقة، وقال في نفسه: إن الأولاد لا يمكن أن يظلوا كسلى ومتقاعسين بدون عمل طوال حياتهم، وأنه يجب علي أن أفعل شيء قبل فوات الأوان. وفي صباح اليوم التالي استدعى أبناؤه 3 وقال لهم: يا أبنائي، إنني أشعر بتعب وإرهاق كبير، ولم يعد بمقدوري أن أذهب للعمل في المزرعة، كما أنني لم أعد أملك أي نقود، لكنني سوف أقوم بإخباركم عن سر كم لي وأنا أكتمه بداخلي، وقد حان الوقت حتى أبوحه لكم. وقال بصوت ضعيف: في تلك المزرعة يوجد كنز مدفون منذ قديم الزمان،
ولكنني قد خانتني ذاكرتي ولم أعد أذكر مكانه. وإذا كنتم ترغبون في الوصول إلى ذلك الكنز، ينبغي عليكم أن تقوموا بحفر أرضية المزرعة من أجل الوصول إلى مكانه واستخراجه، وبعد أن تصلوا إلى ذلك سوف تصبحوا أغنياء وأثرياء طوال حياتكم. وفي ذلك الوقت، حينما سمعوا الأبناء الثلاثة بذلك السر، تجهزوا وذهبوا على الفور إلى تلك المزرعة. وأول ما وصلوا إلى هنالك بدأوا في الحفر الأرضي من أجل الوصول إلى الكنز المفقود. وفي ذلك اليوم بقوا طوال النهار يعملون في حفر الأرض، لكنهم لم يعثروا على أي كنز. وهنا أشار الابن الأوسط وقال: لابد أن والدي أصبح رجل كبير في السن، وأصبح يتراوح على ذهنه بعض الأفكار الخيالية التي لا أصل لها في الحقيقة. لكن أخوهم الأكبر صرح لأشقائه قائلا: لدي فكرة جيدة ما دمنا قد حفرنا الأرض بكاملها، لماذا لا نقوم بإلقاء بعض البذور في داخلها، وذلك حتى لا يذهب كل جهدنا في مهب الريح. وبالفعل هم الأبناء الثلاثة في زراعة بعض البذور التي تركها والدهم، ثم بعد ذلك توجهوا إلى المنزل. وبعد مرور عدة أيام لاحظ الأبناء أن البذور التي قاموا بزراعتها في الحقل بدأت تنمو وتخرج محاصيل. وحينما جاء موعد الحصاد، بدأ الأبناء الثلاثة في العمل لجني المحاصيل التي أنبتت في الأرض. وبعد أن انتهوا من حصاد الأرض، قاموا الأبناء الثلاثة بأخذ المحاصيل وتوجهوا للسوق من أجل بيعها كما كان يفعل والدهم تماما. وهنالك حصلوا على مبلغ كبير من المال مقابل المحاصيل. وأول ما وقعت النقود في أيدي أبناء الثلاثة شعروا بفرح وسعادة كبيرة، وقالوا في أنفسهم: لقد أصبحنا أشخاصا أثرياء. ثم قرروا بعد ذلك أن يذهبوا من أجل إخبار والدهم أنهم قد حصلوا على المال الوفير. وحينما أخبروا والدهم بذلك الأمر، قال لهم: حسنا يا أبنائي، الآن لقد حصلتم على الكنز المفقود. وهنا اندهش الأبناء من رد والدهم عليهم، والذي أشار إليهم إلى أن الكنز الحقيقي ليس المال، بل هو في الحقيقة العمل والتعاون فيما بينهم من أجل الحصول على المال. وفي النهاية تقدم الأب بالشكر إلى أبنائه، وذلك لأنهم أدركوا أنه في الحقيقة أراد أن يهم بتعليمهم بطريقة ذكية، أن من يعمل لابد أن يلقى جزاء عمله في النهاية. كما أدركوا الأبناء الثلاثة أن العمل والتعاون هو كنزهم المفقود. وإلى هنا قد انتهت الحكاية، وشاركونا آراءكم في القصص التي ننشرها، فإني متحمس لقراءتها. سلام.